عندكم جمهور. ولكن راه كان الوليد بدا مزيان. راه شحال من واحد دابا كي commenter كيقول لك سول لي جويعه وسول لي بيضوضان. علاش كيقول لك سول لي جويعه وبيضوضان؟ حيت جويعه هكاك لله في سبيل الله قال لك سول لي جويعه وبيضوضان. راه السيد بدا مزيان. بيضوضان راه عطاو دمهم في الفرقه. انا متفق. راه حيت جويعه وبيضوضان عرقوا ذاك التوني. احنا شوف، راه حيت جويعه وبيضوضان كون كانت موفره لهم هاد الظروف اللي كاينه دابا وهاد الفلوس اللي كاينه دابا، راه كون حرتوا ال terrain aller-retour. راه كاين فرق ما بين واحد خدا 80 وواحد كياخذ 500 دابا وما كيدير والو. oui. راه كاين فرق ما بين لاعب كان كيتخلص 5000 درهم ولاعب دابا كياخذ 45000 درهم في الشهر. لا عنده الصح. ودابا انت عندك 45000 درهم في الشهر وندير لك contrat انا ب 400 مليون، ما غتحرجش ال terrain. لا، ما ولا l'entraînement. ايوا. فهمتيني؟ ما شوف، من ذكرتي يعني. عجباتك هذه ديال الفلوس؟ لا، من ذكرتي فلوس. هذه بغيتي تدوي فيها. لا، غناخذها من واحد الجانب اخر. خص تكون عندك الرغبه، تكون عندك الشخصيه، تكون عندك النفس، تكون عندك الحب. انا ما بغاش تكون عندك. لا، ماشي في الفلوس. والاهم من هادشي كامل؟ حنا الناس عندهم فلوس. لا، والاهم من هادشي. ولا ما عندكش هادشي. ما تخلونيش. دابا هادشي الا ما عندكش انت اصلا، الا ما اصلا هادشي ما عندكش انت مربي فيه، ما كاينش تلعب الكره. راه دابا هاد اللعابه اللي جاو ما عندهمش هادشي، هذا هو القصد ديالي. ايوا ال classe A نعطيها لك. اعطيني ال classe A، تفضل السي بدو. ميلوله. زيد معلم. منى عمار. برافو عليك. مبارك. مبارك، oui. مبارك. classe A. نعم، باش نقول لك مفيد شيئا ما، شيئا ما. مفيد شيئا ما. شيئا ما، oui. باش نقولها لك، لانه بالنسبة لي انا ظهير ايمن ممكن تحسن المستوى ديالو، تحسن الاداء ديالو، تطور شويه. زيد. حيت الجيش الملكي ماشي جاو عطاوك مفيد. زيد. فهمتيني؟ مترجي نعتبره classe A، حيت ما عطيتيش الوقت ديالو. مترجي ب calibre كبير وخص يطور المستوى ديالو بدنيا. ورا السنوات. باش نقول لك الرايحي. classe A. طيب، هادو اللي بانوا لي. خمسه. ما voilà، ماشي اللي بان ليا، ما باقي ما مستقريش على مستوى الاداء نظرا للفلسفة ديال المدرب، لان كل مرة كان كيبدل لينا. ممكن الدري milieu terrain. لورج. لا، من غير لورج، الاخر. ساخي. Oui. منيتك. Oui طارق. classe A. كانت classe A. كان. كان classe A. شكون اللي جلس المدرب؟ الفلسفة ديالو. شكون اللي كانوا لاعبين هذاك. شكون اللي قال لي ريحوا؟ المدرب، الله اعلم. والقرارات ديال المدرب اللي غادي يقول لي انا رئيسي فرض عليا نريح انا فلان وفلان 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 ونحط انا الصور ديالي ونمشي بحالاتي. وراه هذا هو المشكل ديال بعض المدربين، مازال كيرضاوش انه يجي واحد يفرض عليهم. انت كرئيس سير اخويا جلب لنا المستشهرين والرعاة والمحتضنين، شوف كل ما هو مادي وهذه. اما التقني اما خذ رفضا بتاتا ان اي رئيس يدخل في المشكل ديال يدخل في المدرب ويقدر يستشار معاك فاش في النتائج، oui، ولكن باش تدخل في القرار ديالي. لا. انت تسمح لي، راك ضعيف، مدرب ضعيف وضعيف بزاف. واخا السي بجوي، نسمعوا رايك في classe A، سمياتي تقدر لا بغيتي. قال. يعني متفق معاه؟ متفق مع مصطفى وما متفقش مع قال خمسه. لا، قول لي انت شي خمسه، شحال انت عندك شي فكرة انت؟ لا، بغيت نوصل لك. راه مشى معايا في انا مشيت معاه في الطريق. انا قال لك خمسة من اصل شحال؟ نقولوا 25، 30. وشحال من لاعب؟ وخمسة واحد. شكون اللي نسى؟ بن عبيد gardien classe A، deuxième gardien classe A. حركاس classe A، بوطويل classe A. ما انا ما ندخلش، هما اللي عندكم النظرة ديال المدربين وعندكم النظرة ديال اللاعبين السابقين، انتم اللي عندكم الحق اكثر مني. ديربي بلا جمهور. انا بعدا ما كتجينيش. الله يحفظك السي اسامه، ونزيدوا عليه. كتجينيش اخويا. وقال لهم ما نتوقعهاش. قال لهم انا مقدر الغضب ديالكم، ولكن حاولوا تجيو باش نربحوا الديربي ونحتفلوا. خاص الاحتفال يكون ديال القدوم ديال كاس العالم. الودادي ولا الوينير؟ هو كيهضر على كيهضر. كاس العالم. قال لك واسمع واسمع، قال لك باش نجيبوا الاحتفال، نحتفلوا باللقب اللي غيجي عندنا هنا، وهذه خاص يكون يعني واحد الاحتفال كبير في الملعب وهذه، وان شاء الله نربحوا الديربي باش يدوز الاحتفال عندنا زوين. الوينرز هما اللي تيحكموا في هادشي، لا طلال ولا الرئيس ولا المدرب. انا سمعت الجمهور، انا سمعت كنهضر على الوينرز. انا سمعت الجمهور ديال الرجاء ما غاديش يحضر. وانا سمعت انا جمهور الوداد ما غاديش يحضر. رسميا هذه. وانا سمعتها رسميا. لا، ما خرجوا حتى بلاغ، البلاغ ملي كيخرج. ممكن يخرج. بويز. ممكن Green Eagles. Green Eagles والوينرز. مادام مازال ما خرجش البلاغ من الجماهير. راه ديربي بالجمهور. دايرة الهضره. ولكن ما تنظنش غادي شوف، ما نعرف، ما تنظنش ان يتخلاو على الفريقين ديالهم في هذه الوقيته الحساسه. سميتاش ما تنتخلاش على الفريق ديالو. وشنو كيتسمى؟ واخ. عندك شي معطى اخر؟ دابا سؤال، انا داك الفيديو ما عمرو غيحيد لي من بالي. عندك شي معطى اخر؟ عندك ما مخبي تضيف؟ علينا. عندك ما تضيف؟ عندك ما تضيف؟ سبحان الله العظيم، في ال morning قلت جويعه بن هاشم ويسيني في الوداد في الصباح، قلتها لك ياك؟ صح. غادي يعطي اضافه. دابا سؤال، دابا انا سؤال، انا الفيديو ما عمرو غيتحيد لي من بالي. الوداد خاسرة مع تطوان، تقصات من la Coupe du Trône، خارجين اللعابه، كيتلقى لهم دري طاح من الفوق، كله دمايات اللور، كيقيس في فخضو، كيجبد الدم، وراه المكونة ويقول لها اللي خسرنا، ها اللي خسرتو علينا. بالله عليك هشام. في ديك اللحظة هو اش خصو يدير في ديك طلب منه اللحظه؟ السماحة، لو كنت انا عنقو، بلاصتو هضر عندنا طبيب. معاه. لا، عندنا طبيب ديال الفرقه. حنا ملي تيطيح لعاب وتيتجرح ولا هذا نخيطوا ليه، ما تنخيطوش ليه؟ على الاقل هذاك الدري لا. الولد ما بغاش طبيب ديك الساعه، خصك تعرف هذاك راه message المكونة واللاعبين. هادشي اللي شاف هو ما اللي نقول لك. شفنا حنا. ما هي اجي نقول لك، هذا راه message. بزاف ديال اللي وقعت. كانت شوف كانت اغلاط كثير. اه oui، دار. وبنينا خويا طارق ولا مصطفى، مشينا مع كما تنقولوا مع الموجه وبقينا تنسمعوا. الدري اللي مشى سميتو بقينا تنسمعوا. الدري اللي مشى ailier gauche ailier droit اللي كان عنده مشكل مع الرئيس، اللي بغى يعتبر راسو كبر من الوداد. ailier gauche. كان ناسي، وشكون اللي كان معاه في ال côté كان كيلعب ناسي. شادلي. آه. لا، ما كانش بغى يعتبر راسو من الوداد. وهادشي اخويا ماشي فاش هضرنا عليه. لا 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 لا. متمرد. لا، ظلمنا الشادلي، الله يسمح، انا بعدا ظلمت الشادلي. لا، وكنعتبر كان في واحد لاعب اخر تا لا. هو. انا نقولها لك دابا، انا كنعتبر الشادلي الله انا يرحمه. الشادلي كنعتذر ليه. voilà donc. الشادلي طلع الباب حقه. وقلناها هنايا، قلنا حتى شي واحد ما كبر من الوداد، دازوا عباقره ودازوا اساطير. وما حتى شي واحد ما كبر من الوداد، jamais، عمرها ما تكون وما عمرها غادي تكون. واخا، واش كاين اثبات على ان الشادلي قال انا كبر من الوداد؟ دابا هادشي اللي ناقشناه في ديك الوقيته، انه تمرد، ما بغاش يلعب مع الفريق، وال preuve انه جلس. هو الشادلي ولكن واش احترم كان عنده مشكل مع الرئيس؟ الشادلي احترم الوداد، ما بغاش يخرج بالتصريح، مشى prêté. صافي، الله يسهل عليه. صافي. وهادشي هذا ça n'empêche pas انه غادي دابا هذه الفكرة اللي طرحت طارق، ممكن واخا ندوي فيها ما دفعنا بوالو. لا.